السلام عليكم. اليوم في هذا الابيزود كيف ما قريتو في العنوان غادي ندويو على الموقع ديال فينبيت اللي ربح المال عبر الانترنت. دونك اول حاجه كنبغي نشكر واحد 3 ديال لي زابوني اللي نهار عرفوا كاين هذا السيت صيفطوا لي نيشان ميساج وكونتاكتوني وقالوا لي راه كاين هذا السيت يقدروا يصيفطوا لك منتوجات، تقدر دير ريفيو على لي جو ديالهم لي زابليكاسيون باش تقدر على الاقل تدخل فلوس باش تنمي لاشين ديالك. شكرا لكم بزاف. دونك كاينين اصلا دي يوتيوبر اللي ديجا دواو على هذا السوجي بحال ناصر اس فلوغ وحوحو بيغ اب ليكم. وفي هذا الفيديو بغيت ندوي على هذا السيت ديال فينبيت، تجربتي معاه واش بصح كيدخل فلوس ولا ما كيدخلهمش، وبغيت نركز على واحد النقاط اللي بغيت نبارطاجيو معكم الا كنتو باغيين تستعملوا هذا السيت. دونك بقاو معنا دابا باش ندوزو للشرح ديال هذا الموقع. دونك اول حاجه ندخلوا للسيت نشوفوا كي داير. دونك هذه هي لاباج داكاي ديالو، اللين ديالو غتلقاو كيف ديما في لا ديسكريبسيون تحت لا فيديو الا بغيتو تدخلوا ليه. دونك الا كانت عندك شين في يوتيوب ولا باج فيسبوك وبغيتي تدخل لهاد السيت، دونك كتدخل لهاد البلاصه ديال بانك راك كرياتور ماشي ماركه ولا شي علامه تجاريه. دونك كتدخل لهاد البلاصه كدير فيو سبونسورشيب جيت هايرد وكتختار الا كانت عندك كيف ما قلت لكم الشين كتبركو هنا، الا كانت عندكم باج فيسبوك هنا، تويتر و تامبلر. دونك هادو هما 4 ديال لي سوشيال ميديا اللي تقدروا ديروا، خاص يكون عندكم 5000 فولوور. دونك ملي كتكريو كونط فيه كتجيو لهاد البلاصه كتديروا ليميل ديالكم والمود باس وكتدخلوا الكونط ديالكم. دونك ملي كتدخلوا للسيت كتلقاو اول حاجه هذه هي لاباج داكوي. دونك انا ما غاديش ندوي لكم على لي ديتاي كاملين، الا بغيتو معلومات اكثر على النقاط كاملين ديال هذا السيت تقدروا تدخلوا عند ناصر اس فلوغ اللي شارح هذا الشيء كامل. دونك غادي نقول لكم المضمون ديال هذا السيت هو هاد لاباج داكوي هي فين كاينين الشركات. دونك هادو كاملين الشركات حاطين لانونس ديالهم بغاو اللي يدير لهم ريفيو على البرودوي ديالهم وعلى اللوجيسيال ديالهم. دونك مثلا هنايا في هاد البلاصه كتلقاو لي كاتيجوري اللي كيديروا البيوري وفاش اللي كيديروا البنات اللي كيديروا يوتيوبرز اللي كيديروا الماكياج داكشي يقدروا يصيفطوا دي سوسيتي شركات. هنا اللي باغيين كيما قلت لكم لي زابليكاسيون ولا الجيمنج ولا اللي بغاو يدير لهم شي بوبليسيتي على شي جو هي هاد البلاصه. الهيلث والفيتنس اللي كيديروا الرياضه يقدروا يدخلوا هنايا. هذه ديال الحيوانات الاليفه الماكله ديالهم مثلا داكشي كاين شركات هنا. وهنا التك ديال لا تكنولوجي، اي حاجه عندها علاقه بلا تكنولوجي كيف ما كنديروا نيت في اجي نسولك ندخلوا لها مثلا باش تشوفوا. دونك هادو هما الشركات اللي تقدروا تصيفطوا ليهم. اختاروا شي وحده مثلا، نختاروا هذه مثلا. دونك هذه كنشوفوا مثلا انا تقدر تخلصك ما بين 1000 درهم حتى 2500 درهم. مي داكشي كامل كيرجع لاشين ديالك. الا كيبان لك لاشين ديالك ما تقدرش توصل لهذا المبلغ تقدر تقول لهم قل ولا تقدر تقول لهم كثر. داكشي كامل كيرجع لي زابوني ولاشين ديالك. كتدخلوا لي ديتاي كتقراو داكشي اللي باغيين. الاغلبيه كيطلبوا تكون لاشين ديالك امريكانيه ولا انجليزيه. دونك خاصكم تاكدوا واش كاتبينها هنايا في لي ديتاي. الا ما كانت كاتبينها تقدروا تصيفطوا لهم عادي. دونك قراو داكشي اللي كاتبين واللي طالبين وصيفطوا لهم الرساله في هذه البلاصه. دونك ملي كتبركوا على ساند بروبوزال كتختاروا شحال المبلغ، مثلا نقولوا حنا نقولوا لهم 50 دولار هي القليله. هنا كتختاروا لا دات اللي وقتاش توصلهم الرساله ديالكم. اختاروا مثلا حنا دابا لو 29 تقدروا تختاروها ديروا مثلا لو 29 باش توصلها. هنا كتكتبوا الرساله كيف ما قلت لكم. الا بغيتوا رسائل راه كاين راغب امين دارها وكاين ناصر ازبلوم، دخلوا شوفوا لي فيديو ديالهم الا بغيتوا. هنا كتكتبوا الرساله كتقول لهم بانكم شنو كديروا، شنو بغيتوا تقدروا ديروا في الفيديو، شنو تقدروا توريو، شحال ديال الوقت غتكون لا فيديو طويله ولا قصيره، وشنو الاضافه اللي تقدروا تعطيو لهاد الشركه. هادشي كامل كتقولوا هنايا وكديروا شي ليا مثلا الا بغيتوا ديال شي فيديو ديالكم فين درتوها باش يقدروا يشوفوا داكشي اللي كديروا. وصافي ملي كتساليو هادشي كديروا ساند وكتصيفطوا لهم الرساله ديالهم. ملي كتصيفطوا الرساله ديالهم والى جاوبوكم تقدروا تلقاو الجواب في هذه البلاصه في هذه الخانه ديال لي ميساج. دونك من مورا دابا ما شفنا شنو كاين في السيت بغيت ندوي لكم على المضمون ديالو. دونك المضمون ديالو هو خص تكون عندك شين في يوتيوب اللي تكون فيها واحد 5000 ابوني على الاقل، يا شين في يوتيوب يا باج فيسبوك في تويتر ولا في تامبلر. دونك الا كان عندك واحد من هاد لي كونط تقدر تدخل لهاد السيت وتكريي كونط فيه. اللي بغيت نركز عليه هو الاغلبيه كيسحاب لهم بان الا عندكم شين فيها 5000 ابوني ولا باج فيسبوك
نيشان غادي تدخل الفلوس وغادي تربح من هذا السيت. دونك ماشي هذا الشيء اللي كاين. انا غندوي لكم على تجربتي الشخصيه معاه. دونك دابا تقريبا لاشين ديالنا فيها 31000 ابوني. دونك درت دابا شي شهرين من مورا ما كونتاكطاوني دوك الدراري وقالوا لي كاين. دونك مشيت كنعمر في رسائل كنصيفطهم للشركات نقول لهم انني كندير عندي شين فيها لايت تيك كندير دي ريفيو على دي برودوي هذا صيفطوا لي برودوي ديالكم. انا راه فايت درت مثلا برودوي على شي كاسك مثلا بحال هكا ولا كاميرا صيفطوا لي الكاميرا ديالكم نقدر ندير فيديو احسن. دونك صيفط بزاف تقريبا شي شحال نقول لكم 30 ولا 40 رساله لكل شركه وكل رساله مختلفه على رساله اخرى. صيفط لهم هذا الشيء كامل. دونك حتى شي وحده ما جاوبات وما بغات صيفط البرودوي ديالها باش ندير ليه ريفيو. دونك علاش؟ اول حاجه حيت لاشين مغربيه يعني باللغه العربيه والشين عربيه. دونك هما الاغلبيه ديال الوقت ما كيقبلوش لي شين عربيه من غير الا كانت كبيره يعني فيها 50,000 100,000 للفوق. دونك هاد كيبداو يقبلوك الشركات باش يصيفطوا لك المنتوجات ديالهم. علاش؟ حيت اصلا ناخذوا مثلا المغرب. دونك الناس اللي كيشريو مثلا باغ انترنيت قلال. دونك غادي دابا الدومين غادي وكيطلع. دونك يلاه شويه بشويه الناس كيبداو يزعموا كيديروا لي كارت بونكير باش يبداو يشريو من الانترنت. دونك الناس ما مولفينش يشريو باغ انترنت. دونك ماشي رونطابل لهم ماشي في صالحهم يصيفطوا لك المنتوج. دونك هذه اول حاجه يقدروا يجاوبوك. مي انا كندوي لكم على تجربتي الشخصيه يعني لاشين ديالنا فيها 31,000. دونك ما جاوبتني حتى شي شركه باش يصيفطوا لي المنتوج ديالهم وندير عليه ريفيو. ثاني حاجه كيقبلوا الناس اكثر اللي عندهم تقريبا 50,000 مشاهده ولا 50,000 فيو في كل فيديو. هادو كيقبلوهم اكثر باش يصيفطوا لهم المنتوجات ديالهم. ولكن كاينه حاجه اخرى هي انه اللي كيقبلوا اكثر هما اللي كيديروا لي زابليكاسيون لي لوجيسيال السوفتوير ولا كيديروا لي جو ولا الجيمنج. هادو كيبغيوك دير عليهم ريفيو. دونك علاش؟ حيت ما عندهمش السوق الا كانوا عرب ولا ماشي عرب ولا هذا كلشي كيقدر انستالي دي ابليكاسيون ولا لوجيسيال. داكشي علاش هادو كاين حظوظ كبر باش يجاوبوك الا كانت عندك قناه في اليوتيوب. كيف ما نيت جاوبوني انا مثلا اول وحده اللي جاوبتني هي في المورا كيف ما نيت قلت لكم في لا فيديو اللي درت عليها. دونك صيفط لهم رساله بغاو ندير عليها ريفيو ولا فيديو والثمن اللي حطيت لهم ما قلتش لهم شي ثمن كبير. دونك ماشي الا كانت عندك الشين غتمشي تكتب لهم مثلا 2000 درهم 5000 درهم مليون ولا شي حاجه بحال هكا ما غاديش يقبلوك. دونك انا قلت لهم في الاول $80 اللي هي تقريبا شي 800 درهم. منين صيفطها لهم قالوا لي غادي نقدروا نعطيوك غير $60 اللي هي 600 درهم على حسب لاشين ديالك حيت فيها غير 30,000 ابوني. دونك قلت بيسكو هذه اول تجربه ليا مع السيت قلت ماشي مشكل اكسبتي. دونك اكسبتيت ودرت لا فيديو عليهم. دونك خديت على $60 ولكن هاد $60 حيدوا منها 10% ديال الفين بيت اللي كياخذ وزائد واحد البورسونتاج ديال تقريبا 3% الا كنتي غتصيفطهم مثلا البنكه ديالك ولا الباي بال. دونك في المجموع كيبقى لك واحد 500 درهم باش دير فيديو عليهم. الا كانت عندكم شين في اليوتيوب وعندكم مثلا تقريبا واحد 10,000 20,000 30,000 تقدروا تصيفطوا لهاد الشركات. تقدروا تصيفطوا حتى لهادوك اللي قلت لكم ديال لي برودوي اللي كيديروا دي لايت تيك ما تعرفوا يجاوبوكم. انا ما عرفتش علاش ما جاوبونيش. من المهم صيفطوا. دونك كيف ما كان درت انا حاولوا حنا المغاربه عايزين نبقاو نحكوا على حاجه ماشي مشكل. دونك بقاو تصيفطوا لهم رسائل ما تعرفوا يجاوبوكم. دونك الا عندكم الشين خدموا عليها. ماشي لابد تقول راه من غدا غادي نوض نكري الشين وغادي نوصلها ل 5000 ابوني باش يبداو يصيفطوا ليا ويبداو يخلصوني على لي فيديو. هذه ما غاديش تصدق. دونك من الاحسن دير محتوى اللي يكون مزيان وجديد وما كاينش بزاف في اليوتيوب المغربي. حيت الا كان المحتوى ديالك زوين وكتشوف بانه يقدر يوصل تقدر لاشين ديالك تطلع دغيا ما حدها وهي طالعه وانت كتوجد بس بدا تصيفط لهاد لي سوسيتي اللي كاينين في هاد السيت ويجاوبوك ويخلصوك على مثلا شي فيديو باش ديرها لهم. حيت العامل المادي مهم بزاف. الا بغيتي قناه تنجح خاص تخسر عليها باش تنجح. مثلا حنايا في اجي نسولك كنجاوبوا على اسئله وكنديروا دي ريفيو باش كلشي الناس يستافدوا ويشوفوا شي حاجه اللي جديده. ولكن الا ما كانش المادي اللي غادي يعاونك راه ما عمر لاشين غادي تطلع. دونك بحال شي مشروع كديرو خاص تعطي فيه باش تقدر تطلع. مثلا غيخصك كاميرات الضواء الديكور لي برودوي اللي غتبدا تجيب باش دير عليهم ريفيو. دونك هادشي كامل كيخصو فلوس باش ديرو. دونك الا كانت القناه ديالك فيها كونتوني اللي جديد وكيبان لك بان غادي توصل واحد النهار وتايق في داكشي اللي كدير دونك خدم على داكشي اللي كدير طور في داكشي وفي نفس الوقت هي غادا وكتكبر وحاول تحط رسائل لهاد الشركات باش يبداو يصيفطوا لك يا منتوجات كيف ما قلنا ولا دير مراجعات ديال لي زابليكاسيون ولا لي لوجيسيال ديالهم باش على الاقل تاخذ واحد المبلغ ديال المال باش تطور لاشين ديالك
وان شاء الله علاش لا ما توليش ما بين لي شين الاوائل في المغرب. كاينين بزاف ديال لي زيدي اللي لحد الان مازال ما شفتهمش في المغرب، دونك كاينين دي شين امريكانيين وفرنساويين اللي دايرين بزاف ديال لي زيدي جداد وواعرين، دونك حتى نتوما تقدروا ديروا لاشين ديالكم وتكبروها، وعلاش لا ان شاء الله تنجح لكم لاشين ديالكم وتكون حتى هي ما بين الاوائل في اليوتيوب المغربي. دونك كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون عرفاتكم اكثر على هذا السيت ديال فينبيت اللي تقدروا تربحوا منه الفلوس الا كانت عندكم شين في يوتيوب. الا بغيتوا فيديوهات اخرين عندهم علاقه بالربح عبر الانترنت راكم كتعرفوا كاين راغب امين كيدير فيديوهات اللي واعرين كل نهار كيدير افكار جداد. دخلوا لاشين ديالو شوفوا واش كيدير بلا ما احتاج نقول عليكم، تكونوا ديجا كتفرجوا في الفيديوهات ديالو. وكيف العاده الى عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم باش تشجعوني اكثر، واللي مازال ابونيت ابونا في لاشين يوتيوب في لو بوطون اللي كاين لتحت. السلام عليكم ونهاركم مبروك.